السلام عليكم احبتي بالله. اليوم معانا موقع كيف تصنع اي اغنية ولا اي لحن بدك اياه. هذا مثلا الدبع اللي بدنا اياه، شاهدوا معي شو بدي اعمل. امجد طويل من الطيب المثلث، حياكم. هيك جميل. هسه بهانا شايفين هانا هذا موقع، نفس الموقع الحان، الحان يعني هسه بتسمعوا كيف الصوت، بتنقلوا اللي بدكم اياه، كل شيء موجود. سامعين؟ هاي واحد، هاي اخترناه، هاي كمان واحد. جميل. هسه نختار كمان واحد، نختار هذا. جميل جدا جدا. هسه بندخل على الموقع نفسه. طبعا هو هذا موقع، بنعمل نسخ، لصق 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 لصق، طبعا لصق لصق لصق. بدنا نسمع هسه لصق لصق، بنحط لصق لصق، يعني هذا كله نفس الاشي. الثلاث الحان اللي كمناهن نفس الاشي، يعني الالحان اللي كمناهن بنحطها، بنسمعها هسه كمان مرة. جميل جدا. الثلاث الحان اللي حطيناهن طلع نفس هذا. تعال نسمع هذا كيف هذا بده يطلع مع مع ايوه، اخترت الصح. سامعين كيف بيطلع بالاخر؟ نحط الدكات الخفيفة. نعمل طبعا لصق لصق، نعمل لصق لصق لصق. طبعا كل مرة قد يعني بدنا نكبر هاي اللي تبقى الغنوية أكتر، يعني تبقى كبيرة. المهم هنا بنختار ألحان، اخترنا، ندخل على موقع تشغيل، بعدها دقات الخفيفة، السب، الطلعات، الطلعة، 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 الدكات مع كله. بنشغل هاي كمان، وكمان بنشغل صفقات، بدنا الصفقات الناس مثلا كيف يبكوا. هسه بنشغل هون اتس اتس يا امجد اتس. موقع حلو كتير، يعني يصنع فيه اي غنوية، حتى ترانز، ايش اللي بدك اياه. لما انتظروا عليه بتعرفوه اكتر وقتها، يعني لما انتظروا عليه. تعال نسمع هان السبكات، شبكات الناس، لا بدنا نغيرهن. هاي ايوه بنحط هذول هنا هان. تعال نسمع من اول كيف بيطلع. امجد طويل الطيب المثلث. شايفين لحد الهنا بتخلص. هسه بنكبرها مش مشكلة. هسه بدنا نختار بدنا نختار نشوف شو ناقص. طيب شو بدنا؟ بدنا نختار نحط كمان لا مش هاي ولا هاي، هاي خليها. بدنا نختار هاي. بدنا نعمل هنا الطلعة، الطلعة الدكة تبدأ من دكة لأعلى دكات. هسه بتسمعوها كيف. كان طبعا معكم أمجد طويل من الطيب المثلث. طبعا بنلزقن على جنب بعض. اسمعوا كيف بتطلع بالاخر. دقيقة يا ايوه هيك. شاهدتوا كيف يطلع بالاخر؟ هيك نكبر احنا بالغناية، يعني بنطول فيها. طبعا بدنا هذول الدبات، نحط بنضيف كمان هذول. طبعا هيك تقريبا الغنوية جاهز، اللحن الحلو. كمان بنحطها، نسمع، نحط هاي. هسا في عندك ناس هنا بيجوا بحطوا دبع وبحطوا مثلا اللي بدهم اياه، وبتطلع مش حلوة، مش مرتبة، بيطلع مخربصة، خربصة بخربصة. انا بفرجي فيكم اللي كيف الغنوية تطلع حلوة ومرتبة والعادي، يعني نفس الغناني اللي بيعملوهن. نسمع من الأول. وينك وينك يا أمجاد، وينك وينك يا أمجاد، وينك؟ هلا هلا بهجة طيبة، هلا هلا. هلا بأهل الطيبة، هلا هلا يا ميت اهلا وسهلا بالشباب. المهم بتمنى انكم استفدتوا. كان معكم امجد طويل من الطيب المثلث، حياكم الله، الى اللقاء في الدرس الثاني. واللي عنده اسئلة يكتب على التعليق.